السلام عليكم ورحمة الله إخواني وأحبتي في جروب جيل السبعينات، لكم مني أحلى التحية، وإن شاء الله رمضان مبارك عليكم ولو متأخر. المهم مثل ما وعدتكم، هاي أول سحقة بالمناسبة، تراني أسحق هواي. مثل ما وعدتكم راح أنزل لكم فيديو وهو طريقة الحفاظ على الفيسبوك مالتك حتى وإن تهكر. يعني باختصار شديد إنه إذا ال password مالتك صار بيد أحد ما ممكن يفتح الفيس مالك إلا بحالة واحدة، تجيك رسالة عن طريق ال SMS، تجيك رسالة على تليفونك الخاص وبيها رمز كود يسمونه. هذا الرمز ما يفتح الفيس إلا تنزله أنت، يلا يفتح الفيس. المسألة الثانية، التفاصيل شوية يعني طويلة بس سهلة، يراد لها شوية تركيز. أنا بصراحة يعني ما أقدر أصور على الموبايل، أنا أعرف الأكثرية يستخدمون الموبايل بالفيس، فنصبت برنامج اسمه موبيزين. هذا البرنامج يعرض شو اسمه، يعرض الهاتف المحمول على شاشة اللابتوب. فراح أبلش وياكم الطريقة. هذا هو البرنامج مثل ما تشوفون. هسه انت هذا موبايلك، اول شي تسويه تدخل على التطبيقات فيسبوك، تجي على هذه القائمة. طبعا انت ما راح تطلع لك هيك، انت راح تطلع لك هيك، راح تنزل عفوا الى ان توصل الى اعدادات الحساب، تضغط عليها. طبعا هذا البرنامج يعتمد على الانترنت، الانترنت شوي ثقيل، فيعني راح يكون تأخير. بعدين أنا عادي أقدر بالمونتاج أبسط الشغلة. المهم تجي على المراسلات النصية، تضغط عليها. هنا ايش راح يسوي؟ إذا موبايلك موجود بهاي الخاصية موجود رقم تليفونك، فكل شيء ما تسوي. تنتقل إذا طلعت لك هاي الصفحة فإنه يعني موبايلك العفو رقم تليفونك ما موجود على الفيس، ماشي. إذا طلعت لك هاي القائمة، أنا كنت مفعلها بس لغيتها كلها حتى أوصل لكم الفكرة والتفاصيل. فتجي إذا هذا لقيت رقم تليفونك فكل شيء تسوي، ترجع على القائمة اللخ اللي راح أشتغلها هسه، تمام. فتجي على إعداد رسائل فيسبوك، راح تطلع لك هذه القائمة، تكتب رقم تليفونك الخاص، هذا رقم تليفوني، ننطي متابعة. هنا راح يرسل لنا رمز على طريق رسالة نصية. مثل ما تشوفون اجت الرسالة، الرسالة هي هذا الكود اللي اجاني، طبعا خاص بي، كل شخص من عندكم راح يكون له كود خاص. المهم هذا الكود مالتي 900 314. ارجع على الفيسبوك، راح اكتب 900 314، مو صح لو لا؟ خلي اتاكد. اي 314. 900 314. ننطي تأكيد. لدواعي الأمان يرجع إعادة إدخال كلمة السر، كلمة السر اللي هي مال فيسبوك راح أكتبها. ننطي متابعة. هسه تفعل رقم التليفون على الفيسبوك. بالمناسبة هذا ننطي تأكيد. أتصور كتبت كل شيء تمام. هنا ننطي تمت إضافة رقم هاتفك إلى حسابك، الآن ستقوم فيسبوك بإرسال إشعارات إليك لتغيير هذا أو تحديث رقم هاتفك، تفضل بزيارة الإعدادات. ننطي إغلاق، متابعة. إغلاق، ننطي رجوع. عجيب، اكو غلط بالموضوع صار. زين خلينا نشوف مراسلات النصية. تمام، رقم الهاتف مالتي انضاف. ماشي، هسه راح نجي على الأمان. هنا ايش راح يطلب من عنده؟ راح يطلب من عندك إشعارات تسجيل الدخول إلى البريد الإلكتروني، الموافقات على تسجيل الدخول مشغلة، تخلي صح. هنا راح يطلب من عندك بدء الإعداد. سنرسل إليك رمزا برسالة نصية إلى رقم تليفوني للتأكيد من أنه رقمك. متابعة. هنا هسه راح ننتظر رسالة تجي اللي بيها رمز التأكيد. أتصور الرسالة راح تطول لأنه الوقت متأخر. جت الرسالة 07916 يمكن. خلينا نشوف شنو هي الرسالة. 079196، 079196، 079196. ننطي متابعة. بإمكانك إيقاف تشغيل الموافقات على تسجيلات الدخول بدون رمز خلال الأسبوع الأول. هنا شو اسوي؟ لا شكرا، اطلب رمز فورا. يعني هسه اذا انطيتني ال password مالتك ما ينفتح الا تجيك رسالة على رقم موبايلك. تخلي صح هنا وتنطي اغلاق. هنا تفعلت عندك خدمة الحفاظ على حسابك من الهكر. ان شاء الله يا رب يكون الدرس عجبكم. وياكم أخوكم كنت ولا زلت. تقبلوا مني أحلى التحية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.